بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo ولا une nouvelle recette. راح نديرو مع بعضنا خبز العيد. احكيوا لي كيفاش راكم مع تحضيرات العيد et tout. انا جاتني تخربيطه، عندي عرس، عندي بزاف عفايس جاوني مع هذا العيد. l'essentiel الحمد لله. اليوم راح نديرو مع بعضنا، قلت لكم، خبز الدار، يجي بزاف خفيف تاع vite fait، يجي بزاف هايل. شوفوا على وقفه راح نديروه، يجي مثقب من داخل، يجي هايل هايل. شوفوا الخفة تاعو كيفاش. المهم نبداو la recette تاعنا. ما تنساونيش ب j'aime و commentaire وتبارطاجيو لي la vidéo. عندنا كاس حليب، كاس ما في زوج دافيين، نص كاس زيت، عندي مغرفه كبيرة خميره، مغرفه كبيرة سكر، ونص مغرفه تاع ملح. الملح يبقى عينكم ميزانكم. نروحو نجيبو ال récipient تاعنا، نفرغو فيه الماء والحليب، نزيدو الخميره والسكر، خلطوهم bien، ومن بعد نديرو زوج كيسان تاع فرينه. la recette تاعي كامل هزت لي ربع كيسان قد قد، تقدر تهز لكم اكثر، تقدر تهز لكم قل، parce que حساب الفرينة est-ce que تشرب ولا non. هنا راح ندير زوج، قلت لكم ندير كامل كيما راكم تشوفوا، ندير زوج كيسان فرينه، نخلطهم مليح مع الملح والحوايج هذو، ومن بعد نبدا الباقي نزيدو بشوية حتى نستلم لي la pâte تجينا سايحه. هنايا نضيف بياض بيضة، هذيك البيضة اللي راح نديرو منها نخليو الصفار. شوفوا، نهزو بيضة، صفار راح ندهنو به من الفوق، والبياض راح نحطوه هنايا في la pâte. راح يزيد البياض، البيض راح يزيد يعطينا واحد الخفة للخبز الدار تاعنا ويجي بزاف هايل. voilà، هكذا نتحصلوا على la pâte تاعنا، قلت لكم تكون سايحه بهذا الشكل. نروح نجيب ال plat اللي حندير فيه، دهنته بالزيت bien، ومن بعد directement ما نخليهاش تروبوزي، راح نفرغها في le plateau، ومن بعد نليسيها bien من الفوق. راح ندهنو يد تده، شوفوا انا دهنت يدي بالزيت، ومن بعد نبدا نليسي فيها bien هكذا من الفوق، ومن بعد ندير لها jaune d'œuf، خلطته بشوية تاع قهوه، دهنتها من الفوق bien، ومن بعد رشيت لها السينوج ولا والجلجلان من الفوق. شوفوا كيما تحبوا، تاخذوا حتى تخليوها من الفوق غير بالبيض، ومن بعد حين نخليوها تروبوزي كيما راهي في ال plat، نغطيوها ب papier film ولا نخليوها تروبوزي 15 minutes هكذاك، هي تطلع لنا وحنا نشعلوا لها ال four من تحت تطيب، نزيدو نحمروها من الفوق، وهذا مكان. يعني recette سهلة مهله، وبعد النتيجة راح تكون بزاف هايلة. هنا كان طاب الخبز تاعي، جبدته directement من ال four، وريته لكم، راه سخون خلاص هنايا، يعني السخون والخفه تاعو راهي ما شاء الله. شوفوا ناجح 100%، surtout المبتدئات، يعني تقدروا ديروه عينيكم مغمضين. وحنا وصلنا نهاية la vidéo، نتمنى تكونوا استمتعتوا وتكونوا عجبتكم la recette، تجربوها وتخلوا لي رايكم في les commentaires. ما بقى غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، وعيدكم مبارك، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم بزاف بزاف، والى الملتقى ان شاء الله. سلام.